تعالي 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 تعالي. بشرفك نسيم ما تعصبني، انا من عاد شي معصبة، okay؟ معصبة ما انا يا اخي بدي احشر حالي. شانتي تعالي تعالي ابغاك تعالي. سي شنطان معصبة، ما تفرغ اعصابك علي يا حبيبتي، okay؟ عبي عبي انا عمي بشرفك ما الي جلاد. حبيت والله كمان ما الي جلاد انا. okay خلص لك ما تعاطى معي. الله ما احب اشوفك كذا، انا ما احب اشوفك كذا. كيف هيك؟ كيف هيك؟ ما اعرف قوية. طب تعالي كذا. ليه طيب ليه؟ ليه؟ ايش فيه؟ ليش الحين ايش صار؟ دقيقة فين؟ اسمعي please اطلعي بس جيبي لي مناديل من فوق، اي منديل تعال بسرعة. ايدي كانت مبلوله بس. تعالي يا علي علي. لو انا خرجت مش هتنسيني صح؟ ولو انت خرجت مش هننساك. نانيس طالع ازاي؟ بس هبط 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 هبط. وين غمرتي؟ بدي غمر، بدي غمر ومش برو. Thank you guys. ليش الحين هذا؟ ليش الحين؟ ليش الحين انت؟ ايش صار يعني؟ قولي ايش فيك؟ كلميني حكيني. انت زعلانة مني؟ زعلانة مني؟ ليش عم تبكي؟ في ما في أحد. بس انا عارف، انا عارف ايش فيك. انا كمان عارف شو فيك، بس ما تسبق الاحداث. لا اشخاص. okay يكون فرقك ال wipes بعينك. عباس، ايه الغنية المدمرة اللي حطيتها عشان بدأت تبكي؟ لا لا بس لا حد يعرف. نسيم، نسيم. الساندوتش ما عجبك؟ نسيم. او الشاي؟ بنغير حبيبتي والله. بيتك. شوفي شوفي بيسو، شوفي بيسو كيف رسمته انا. شانتيل. هاتي حب. شانتيل. شو عم تحكي اصلا؟ يخرب بيتك فكرتيني انا بس فكرت. تطلع بكره؟ God sake يا رب. Stop stop. شانتيل. دي بتاعتك كمان؟ صدقني خلص. والله بيزعلوا عم يبكوا. مش عارفة إذا بدي أتعب. خايفة تفل؟ لا انه تبكي لانه حاسة حالها رح تفل. يا حياتي. فكريش في حاجة بس لغاية بكره نشوف ساعتها. بلاش تقعدي تعملي سيناريوهات وحاجات وبتاع. لا لا ما خلص. لو مشيت بكره مش هتنسوني صح؟ ابدا. شوف الضحكة الحلوة. ليه؟ قبل ما اجي بكام شهر. ما تحطي افكار براسك please بترجي. لو انت متاكدة 100% ما تحطي الفكرة براسك. شفت شو عملت فيك؟ فظيع. كوكو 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 أول من كده يا كوكو.